التوانسة والليبيين. حرب عالمية جديده، حرب بتاع الدلاع المرة يا معلم. 4 5 ايام خرجنا من حكاية القافله. يا ولدي يا ولدي، ما حسب تصفى يا اخويا. كانت اللي ولت القلوب ما شاء الله افواجا افواجا، ماشي جاي ما بين التوانسة والليبيين، تبارك الله عليهم. ها قلنا ركحت الامور، شكرناهم، شكرونا الليبيين يرحم والديهم، ضيفونا وكذا، سبونا شوي سبيناهم شوي، انا ما نسبش. امام هاي يا سيدي تعدت الحكايه، قلنا الحمد لله يا رب. سخنت النهارين شوية الدنيا، عقولها مفورت. كسكسي يعمل يا معلم، كسكسي في 60 70 درجة سخانة يعمل كسكسي، والتاي الأحمر والتاي الأخضر يا ابو الرب في السخانة يعمل. أكا وتو دوروه دلاع، حرب عالمية تو متاع دلاع. قال لك يا سيدي الدلاع دلاعنا فاسد، الليبيين دلاعنا خايب ما يصلحش. أنا نستنى في الدلاع متاع تونس باش يجي هذاك مسقي من السدود ومن الآبار، باش يجي ناكلوا منه. الاخر قالوا لا، كيفاش انت باش تاكل منه؟ دلعنا احنا خير، انت عارف تعدي تونس ويظهر خويا مسقي الله اعلم ليش. الاخر تكلم غادي، attention، نقول له رد بالك على روحك، دلاع تونس معروف، حياتكم كاملة تشرب من عندنا في الدلاع، ودلاع ليبيا معروف ماست يا خويا. وكلت بعض اكل قلوب نتاع الحب، وكل واحد وكل الجو العاطفي اللي كان بيناتنا ال5 6 ايام التالي. تو سيدي باش نحلوها حرب دلاع يا وجوه الدلاع البطيخ.